السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين بصحة فطوركم. اش كتعاودوا؟ كي دوزتوا هاد الايام رمضان؟ مزيان الحمد لله، بخير بخير الحمد لله. من بعد ما سالينا الشغل خلينا الطويجين حتى طاب على خاطرو، ونقدموا لكم بالصحة والراحة، ونتمنى تقبلوا علينا وما تنساوناش خوتنا بالتفاعل ديالكم. الله يرزقكم الصحة والسلامة يا ربي وطولة العمر، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، كنموت عليكم. يلا تابعوا الفيديو حتى الاخير. غادي ندير طويجين بالدجاج والبطاطا والزيتون. المهم باش نقسم الله غنوجدو معاكم ان شاء الله. نتمنى تقبلوا علينا ونتمنى تساعدونا ب les partages، محتاجين les لايكات ديالكم. les abonnés هاد طريقة الدجاج ها هو درنا به الطويجين. غنديرو قصيرة المطيشه ما كنديرهاش مع الدجاج. ها هو دابا غنديرو يتشحر ان شاء الله. ها هو الطويجين طاب، ها هو نقدمو لكم الصحة والراحة، نتمنى تقبلوا علينا.